عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم؟ صورت لكم فيديو جديد فلوق في شوارع بغداد حي بنوك أثناء يوم الكريسماس وبالمطر. شباب شوفوا زخات مطر، فإذا توقف المطر أقدر أطلعكم، يعني أصور لكم الفيديو. بس شوفوا شباب مطر، يعني ما أقدر أصور لكم فيديو يعني باردة بصراحة، فقررت أصوره هنا. شوفوا شوف شباب، قررت أصوره الجو بحاله. شوفوا مطر كلش شباب. إذا توقف المطر أصور لكم المدينة يوم الكريسماس. شباب طبعا شوفوا ديك الناحية، هاي الناحية صورت لكم بيها وجت منها مصورت. والله هاي التل شباب اوعدكم بس يتوقف المطر اصور لكم. والله هاي التل شوفوا يم السيارة البيضاء والله السيارة الحمراء شباب، بس لسه مطر ما انطلع. شوفوا شباب اتمنى ان اصور لكم بس مطر. بس شوفوا احلى شي المطر شباب، يعني احنا ما نقدر نتحرك في اي مكان، يعني مطر مثل ما تشوفون باردة الدنيا. شوفوا قاعدة تمطر بردان كلش شباب. شوفوا هاي عواصف ترابية والأنواع الجوية توقعت يكون مطر وصار ما يريدون. يعني شوفوا شباب هاي زخة مطر شباب. هسه لو يتوقف المطر كان صورت لكم منها من ذيك الناحية شباب، يمكن اقدر اصور اشكال ناحية واتوقف. شوفوا شباب هاي الناحية شباب زخت مطر بس انا وحدي هنا، يعني كلهم طابون. انا حابة اصور لكم الفيديو شباب. شوفوا هاي الناحية شوفوا ما اقدر اصور لكم بالمطر، يعني الموبايل ما ياخذ. شوفوا ولا ياخذ صور بالمطر. شوف شباب هاي فلوك يوم الكريسماس. طبعا اليوم 1/1/2018 يوم السنة الجديدة شباب. غسلت انا بالمطر شوفوني صرت غسل شباب. صورت لكم انا ذيك الناحية بس كان مطر قوي يعني ما قدرت اصور. صورت لكم هاي الناحية شباب. عندنا غرفة فوق متروكة راح اروح اتخبى بيها واصور. شوف شباب قلت لكم راح اتخبى بهاي الغرفة واصور لكم المطر. ما اقدر انا اطلع لاي مكان لان الجو ممطر. شوفوا شوفوا انا صورت لكم هاي الجهة وهاي الناحية ايضا شباب. بس هنا شوف شباب احنا قاعد المطر وقف هسه المطر، يعني الانواع الجوية توقعت زخة مطر يعني وزخ وقف هسه المطر. انا تمنيت اصور لكم اكثر واكثر بالتوضيح بس بالمطر ما اقدر، تعذروني شباب. يعني مثل ما تشوفون بالمطر ما اقدر اصور. انا صورت لكم من هاي الناحية من كانت تمطر، صورت لكم هناك
تعالوا خلنا ناخذكم أصوركم منها. شوفوا هاي نفس من ذيك المرة اللي صورت لكم في شوارع بغداد حي البنوك أثناء الغروب. صورت لكم من هاي الناحية في الغروب. شوفوا هسه احنا بالظهر ب12 أثناء المطر. حاب أصوركم هاي الناحية. وايد شباب بلدان كلش. طبعا اليوم شتاء خرافي، يعني شتاء خرافي صراحة. أنا شباب بلدان كلش. شوفوا هاي السيارة تشوفوها، تشوفون هاي القطعة هاي فوق تانكي، هاي من السيارة الصفرا ما تبين. هاي من باب بيتنا، هذا بيتنا دي جواز، هاي سطح بيتنا. شوفوا عندنا غرفة متروكة فوق، وهذا التانكي مالتنا، هذا الصحن هم مالتنا. واضح. شوفوا هاي السيارة فاتح. خلنا أصوركم شباب. أنا بلدان كلش تمثلي، بس بصراحة هو المطر توقف. شوفوا توقف المطر. راح ننزل يعني أراويكم بالتوضيح، يعني أراويكم المدينة شوارع المنطقة بالتوضيح، لأن المطر توقف مطر قليل. قد من ذيك الجهة، لا ذيك الجهة صورتها من ذيك الجهة. امشي الشباب وياي اتبعون من هاي الجهة. تعالوا وياي. تعالوا شوفوا بعد مطر قليل يعني صار نقط. يعني بلدان حيل شباب لابس نص الدم، بس يعني هسه نرجع البس جاكيت وبلوز. شوفوا طبعا ماكو عواصف رعدية بس مطر. شوفوا سماء بغداد تتوقع مطر. هاي سماء بغداد تتوقع مطر. شوفوا وقع على راسي مطر. شنو شوفوا الجو غائم النار، غائم جزئيا ويتوقع هطول مطر. الأحوال الجوية كتبوا الثمين زخت مطر، واليوم بينور. شوفوا حابة أراويكم أكو بيت مسكون، يعني مو مسكون، يعني استوفى الجو. شوفوا هذا البيت المسكون. خلنا نطلع شباب هسه راويتكم كل أجزاء المنطقة، وراويتكم بالتفصيل وبالتوضيح، وأتمنى أراويكم معي. وبالشباب خلاص الفيديو انتهت المهمة. شباب لا تنسوا الضغط على زر اللايك وزر الاشتراك، نتواصل في نشر المزيد إن شاء الله شباب، يعني نتواصل في نشر المقاطع فيديو المقترحة والمنوعة. سيما.